اللهم بارك وزد في ذلك. شوف وجهي كي ولا كيبان. والله ما بغات تدوز بيا. قلت كتصور خسر بينا ال train هذا وبقاو واقفين في الصحراء، ولكن الاخرين كاملين من الجبهه. اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد عاوتاني ان شاء الله. اليوم غتبدا الرحلة ديالنا في القطار في القارب. غنمشيو في القارب من هنا من نواديبو حتى للزويرات ان شاء الله. دابا انا دابا في المحطة ديال القطار كنتسنى القطار حتى يجي. دابا كيقولوا كلشي كيقول دابا شوية غيجي القطار. المهم انا كنتسنى باش نركب في هذاك ال train ان شاء الله. تقريبا دابا انا شي نص ساعة هنا غنبقى نتسنى حتى يجي ال train عاوتاني ونركب معاه. المهم الدخلة ماشي هي هذيك، المهم قبلوا عليها صافي. باش لقيت مشكل هنا في التصوير، فيما كنجبد كاميرا كيبقى يقول لك بنادم لا ما تصورش هنايا، ما تصورش هاد البلاصة هنايا. فهمتي؟ تفضل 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 تفضل. اخوان ال train جا وانا طلعت فيه دابا. شوف ال sac ديالي paquetage بوحدي في هاد اللعيبة هادي. واه كنتفكر شحال ديال الطريق كاينه، باقا الباص كتعمر السلة ديالها. اش تنتفكر شحال ديال الطريق باقا تابعاني ولا ما عرفتش واش. ويلي جاي واحد 36 ساعة في وسط هاد ال train هذا. المهم انا جبت اللعيبات ديالي، ال matériel وداك الشيء، الماء، البوديزات، الماء ديال 5 لتر، جبت معايا الخبز وجايب معايا الطون وداك الشيء. الى رحله مشوقة ان شاء الله، الى العذاب ماشي رحله مشوقة. الداسر غنجربوا الموت في ال train هذا، غير غنجربوا الموت بالله. الدراري هو ال train بدا تيتحرك دابا، غيبقى غادي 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 كيزيد اقصى درجه عنده 60 كيلومتر في الساعة باش يبقى يمشي وسط الصحراء وسط الرملة بحال هكا. المهم راه يلاه دار ال départ دابا، يلاه دار ال départ ديالو دابا. تقريبا دابا شحال الساعة؟ 5:30. قالوا لي باش غيوصل حتى 9 ولا 10 ديال الصباح غادي يوصل للزويرات. غادي الطريق باقا لينا. ركبوا معايا الناس هادو اللي ورايا، حتى هما ركبوا معايا غيمشيو معايا في نفس هاد المقطوره هادي. وانا فين غيديروا لا، هنا فين غنديروا نعمروا اشياء وداكشي، شحال من حاجة غنديروا هنايا. دراري ضروري من هاد النظيرات هادي وهاد الشيء هذا وهاد العلامة. دابا ال train تحرك، تصوروا دابا كيضرب واحد شوية كيبدا غادي وشي ينقص، ما عرفتش دابا شي وقف ولا ما عرفتش شنو دابا ناقص. تصور دابا ال train، تصور معايا دابا ال train، واش كتسمع شي حاجة ولا لا؟ تصوروا معايا دابا ال train هادي خسر وسط الصحراء هنايا، ما كاين لا service ولا طيارة، شنو دير؟ عندك ما دير، هاد الشهر كتسنى ال train الاخر شي يجي يركب فيه، جاي هذيك ما جاش راه ما عندك ما دير. كاين شي محطة هنا. الله الله. المهم الدراري الاخوان داروا واحد العافية سبحان الله، هادشي ما فين داروا العافية باش ملي يدير باش شحال العافية تما كاينه غيديروا لنا هادشي غنمشيو. الاخوان اللي ركبوا معايا في هاد القطار. دابا تينقص باش الاخر يدوز. ها هو واقف تا هو الشيء، ها هو يبان لكم دابا. دابا هادشي علاش نقصر، دابا ملي كيكون هذا جاي عامر هذا خصك حيت كاينه سكة وحده هنا فين تتفارق الشيء، كيبقى الاخر واقف هنا حتى كيدوز هذا، غيوقف هادشي هذا غيدوز هذاك الاخر، عاد يتحرك هذا عاوتاني. ها هو القطار الاخر الشيء، هنا هو داك اللي كيصوت. شنو هو دار؟ ها هو شوف كيجي معمر هادشي هذا. دابا ملي نكون راجع غنرجع فيه بحال ما هكا ان شاء الله. جماعة راه كنقلب عليها صاحبي. دابا غيوقف هذا تيدوز الاخر حتى غيدوز هذا. دابا هذا اطول قطار في العالم بالفعل هو هذا. واش كتسمعوني ولا مع البرد؟ هذا هو بدا تيتحرك. صخورة اش كيديروا في هذا الحجر؟ هذا صخور هذا ولا معدن؟ معدن. يحولوه في نواطيبو ويرسلوه في القوارب. عاوتاني واحد النوع اخر عاوتاني، جاي واحد اخر عاوتاني من غير هذاك اللي داز. بقينا هنا. واه كيدير هاد النوضه هادي كيزراب عليا يا وليدي. واخيرا دازو الاخرين دابا صافي مشاو، دابا نكملو حنا الطريق ديالنا. يا سلام. دابا شوية بدا يبان لكم وجهي كحل. واش بدا كيطيح الظلام شوية. شعري شرب لا دابا شوف انا ضاربه هنايا. واش كتسمعوني ولا ما كتسمعونيش؟ المهم عندي وصافي. واحد العجاجه نايضه ورايا شعرك شرب لا انا هنا. المهم الظلام بدا كيطيح، وقت غادي وكيدوز. واحد الساعة يا سلام، واحد الساعة دايزة سلامات، ساعة أخرى الله أعلم. شوف ما كيبان والو العجاج. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الله يطيب فينا صافي، الله يطيب فينا صافي، الله يوصلنا بخير وعلى خير. تصور هاد الدراري هادي خص الليل هنا في وسط الطريق، حتى واحد هنايا. شوف ها الصحراء ها الرمال. اخوان فرشت البلايص هادي هنايا شي الصداع ما كتسمع والو. فرشت اللعيبة هنا وانا ناعس. واش تبان لكم شي حاجة ولا ما تبانش؟ بالي ما يبان لكم والو هنايا. المهم انا راه فرشت وغنعس واحد شوية وفيق نقص عاوتاني. خوت بعد الهدف ديال الطريق وصلنا واحد البلايصه سميتها القريدات. دابا 10 ديال الليل، باقي الوقت باقا قالك ما نوصلوش تقريبا حتى 10 عاوتاني، حتى 10 ديال الصباح، باقا 12 ساعة ديال الطريق. ودابا وصلنا لواحد البلاصة سميتها القريدات. كيهبط دابا الناس، كيهبطوا الناس هنايا اللي ساكنين هنايا، كيطلعوا عاوتاني اللي باغي يمشيو للشوم ولا للزويرات. المهم هنايا وقفنا، كيهبط الناس اللي باغي يقضي غراضو لتحت ولا شي حاجة، عاد كيكمل الطريق. تقريبا كيوقف واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق، بما كيطلعوا الناس ويهبطوا الناس ويهبطوا داك ال bagage ديالهم وداك الشيء، عاد كيكمل الطريق. هادشي راه التبيات نعس، الله ما تنعس بالليل، كيبقى يقرقب، يبقى باق باق راق باق بو، شوية كيدير واحد الكسيراتو، شوية كيدير واحد ال frein. والله ما تنعس في خاطرك بالليل، راسي بدا كيضرني. كانوا معنا واحد الناس باش يجيب واحد الفاخر، هما كيقولوا له الحموم. واش باقا الطريق، باقا شادين الطريق، باقا الليل صراحة، باقا التبرزيط، باقا الروينة، باقا الصداع، الناس باقا ما كنقدروش نعسو. المشكل اش كتسمعو شي حاجة. المهم دزنا شوية شافنا سكتنا بين الراس. صوروا معايا العويفية في ال train شاعل، وهادشي كيعمر ال train غادي. العويفية شاعلة وهادشي كيعمر ال train غادي. صوروا معايا هادشي اللي كيعمر وكيبروج ولا كيصرا واحد. هادشي راه ما يمكنش. دابا وصلت دابا 11، باقا 11 ساعة ديال الطريق. وصلت 11 وباقا 11 ساعة ديال الطريق. شوف شحال ديال الطريق باقا لينا. ونمشيو شوية راه عيني عرفتي. دابا خديت واحد الخبز كليشو، عرفتي كندغ مع الحليب، كندغ معاه. غنمشي نتكا واحد شوية، غنمشي نتكا واحد شوية بما دوزنا هاد الوقيته هادي. راه ما يمكنش تبقى فايق بحال هكا، راه والو حتى حاجة ما تتبان. الله غنتكا على الله حتى الغدا، الله الناس ونفيق نلقى ال car ال train وصل. الله على الله دايو معايا الخوت، ناس ونفيق ونلقى ال train وصل. شكارة الباكتاج كيولو ولا ما شتيش؟ وين انا يضرب لا لا طيب. عرفتي انا كيوليت انا اصلا كنحس بعيني، كنحس بيه كامل مع الشتا، وفمي كامل عامر كامل عامر بهذيك الحديد. ولكن هادشي اللي عطا الله، الله الناس نفيق نلقى ال train وصل. على الله. اخوان اش قلت لكم؟ قلت لكم قبيلة الفيديو قلت كتصور خسر بين ال train هذا وبقاو واقفين في الصحراء، لا طيران يطير ولا سير ولا وحشا يسير. هانتوما والله الا شي 3 سوايع تقريبا هو واقف في هاد البلاصة هنايا وخاسر. وكان ملي سولت قال لك راه ديما يخسر، ماشي زعما اول مرة ولا شي حاجه، ديما كيخسر ال train. ودابا تقريبا شي 3 سوايع هو واقف هنايا. يا رب السلامة. دابا ما شنو غيديرو دابا؟ والله ما عرفت شنو غيديرو. بالله جاب الله عندي الماء، عندي كلشي باقي موجود. الله جبت معايا العصير، قرات الماء ديالي. شو شدني؟ شو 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 واه شو كيقول هادشي؟ شو مازال انا شو يلا. دابا 3 سوايع هو حابس هادشي هنايا، 3 سوايع بالله. انا وصلت لتحت نشوف القضية كديرو. الشمس دابا مبقى والو، طلع الشمس دابا. اش كيقولو وجهي؟ بغيت نهبط من الجامع ديك ندير شو شو يا الماعز، شو طلع الماعز هنا، تبارك الله يدير الماعز هنا. دابا هذا راه كيدعش شحال كدي ديال البشر ال train هذا ولا ما عرفتيش، البشر، السلعة، الماعز، روينة كحل كيهزها. اطلب ربي ما يكون الزهر عندك بحال ديالي ويخسر لك ال train ويخسر بك ال train وسط الصحراء. تقريبا دابا راه 6:30، مع ركبت البارح ركبت مع 5، قول ركبت مع 6، هي هاديك، قول 5:30، 45 دقيقة مع ركبت. دابا 6:30، دابا راه داز 12 ساعة من البارح لدابا، 12 ساعة اللي داز. قالك ال train ما يتحرك حتى ل8، عاد يتحرك، عاد يقدر يتحرك. و سميتو ما نقدر نوصل الزويرة حتى 12. وقالك في النهار كتكون الشمس طايبة، الشمس طايبة يا صاحبي. ربي يدير فيها خير وصافي. علاش كنحس براسي كامل عامر هاد الشوي هادو. ربي السلامة وصافي. خوت الوقت كيدوز وباقي ال train هذا باقي مبغاش يتحرك. اش حسها دابا شحال؟ دابا 7، 27 دقيقة، باقا واحد 40 دقيقة باش تتحرك تقريبا. من هنا لأطار عرفتي شحال باقي؟ من هنا لشوم، من هنا لشوم باقي واحد 90 كيلومتر. عرفتي الا يبان لك الهيزة وماشي فيها الجنة، يبان لك واحد الجمال، واحد خونا سارح، ما عرفتش كيدير شي حاجة وسط الصحراء هادي. Normalement خصني نمشي حتى للزويرات، لكن بالروج تكرفست، ما عرفتش، كيبان ليا كنفكر انا نهبط غير في شوم، من شوم نكمل طريق، نمشي تما في شوم نريح وغادي نغسل حالتي ونغسل هاد الروينه هادي وهادشي هذا ونكمل طريق للزويرات نواكشط، نواكشط ان شاء الله. واقيلا ما عندي ما ندير فيها خويا، جاي راجع عامر. هذا اخي هو عرفتي كيولي تكرفيس، شو شدي كيولاش، شو حالتي كيولاش، شو وجهي راه وجهي هاد نقيتو، شو كيبان لك الجو هذا. عشان كنحرك وجهي فمي كنحس بالحديد اصاحبي. عشان باقي طويل لحد واش غادي تابع 2 كيلومتر يلا تسالي. خوت وقيلا ال train غيبدا يتحرك دابا، دازو علينا قالنا طلعوا على ال train واجد صافي غيتحرك. دابا 9، دابا 7:45 8:45. ها هو بدا يتحرك دابا، démarra ليه جاتنا كلشي طلع، اللي كانوا جات هما طلعوا، اللي كانوا جات هما طلعوا، دابا يتحرك ان شاء الله. How much? تبارك الله. فرق كبير بين هذا وهذا. فرق كبير. انا ما اعرف. ها. فرق بينهم. فرق بين. كبير قال. فرق كبير، فرق كبير بين هذا وهذا. ها. ها ما هو الشيء يعني. كبير. ماشي كيف. صناعة مغربية. هذيك الصناعة المغربيه. صناعة يابانية والله. الدراري اش بدا تيتحرك، ولكن هادشي كيبان لي كيتحرك العكس، كيرجع للور. هادو باغي يرجعونا النواظب ويضربونا التمارة. عاش والله الا سخطت بالله صافي. ولكن ما عندك ما دير، هذا هو الدرار، بغا يجرب الدرار هو الحلاوة ديالو، الحلاوة ديالو والمرة ديالو. والله الا مرجعينا بالله، بس كتزيد القدام هنا ترجع اللور. جاري. جاري يعني دور كاس. والصب لازم نصب براد. هي ضروري في موريتانيا خص ضروري ديك الرغوه تكون في الكاس. هي ضروري الرغوه. الرغوه ضروري. نحن الموريتانيين ضروري نعدوا لها هذا. ضروري الرغوه. والله ضروري الرغوه. التاي ضرب. والتاي صلن. واوسي يعني. ماشي كيف. فرق كبير. الناس الأولى كانت تقبل شين قال له مخرج. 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 مخرج كبير هو. عرفت شو. ندار في الماء وندار على النار. لين يطلع. تحوز على الورقة وتديرها في براد. الخوت هذا جا واحد البلاصة هنايا، واحد البدو هنا. شنو هنا فين كيتبادلوا الترانات؟ كاين 3 السكات، ما عرفتش شنو غيديروا هنا. واش حيت كان بان لي واحد ال train واقف لهيه، واش غيتبادلوا الريوسه؟ اش بان لي داك الراس اللي كان لهيه اللي كان في جهة اخرى تجا من هنايا ومشى لهيه، واش غيصايبوه ولا غيتبادلوا؟ ما عرفتش شنو غيديروا. هذاك اللي داز من هون ماشي، هذاك ماشي، هذاك مش الراس اللي كان دافع، هذا ماشي هو، ماشي هك ولا يرجع ياكل، يرجع هكا. دابا غيمشيو واقيلا يتبادلوا لهيه وغيجي داك الراس اللي كاين تما يديروه هنايا. ما عرفتش كيفاش ال plan. المهم غنسلكوها معاهم وصافي. انا صافي حدي اخويا، شو ما غاديش نكمل حتى الزويرات ان شاء الله. تصوروا دابا شحال الساعة؟ دابا الساعة دابا راه 10. رجع دابا لهنا، رجع تقريبا راه ما شحال رجع، شي 20 كيلومتر رجع للور. وما سولنا قال لك ماشي رجع، ماشي يتحرك عاوتاني، قال لك يتحرك حتى 4 ولا 5. دابا 10. دابا جا لهاد ال village الناس كلشي هبطات مشات لهيه، وقال كتسنى عاوتاني حتى 4 ولا 5 هادي تتحرك. الا تحرك مع ديك 4 قول هذيك الشوم تقدر يوصل حتى 7 ولا 8 هادي يوصل الشوم. خوت هاد ال train هذا باقي ما بغاش يتحرك، باقي تيتسنى. بقينا هنا حتى 4. تصوروا معايا هاد البلاصة هنا راه ما كاين لا réseau لا والو. عرفتي شي نهار طيح en panne في هاد البلايص هادي هنا، والله امك تتموت بالله، وما عندك لا ما لا والو، والله تتموت. ما عندكش شي حل اخر من غير تموت، اللهم تموت ولا تتعذب. هاد البلاصة هادي ما كاين لا réseau لا والو، وخصنا الطريق هادي عرفتي اش كيدوز منا؟ كيدوزو منا صحاب الوقت، كيدوزو منا بوليزاريو سميتو. والله الا كيبان لي دايزين كنسول شكون هادو، كيقول لي دوك الصحراوه، الصحراوه هما دوك الجبهة، الجبهة ديال البوليزاريو. كيدوزو ديك السلعة وداك الشيء في ال rentrant virage، كيدوزو من هنا كيبقاو تابعين السكة. شي نهار طيح en panne هنا والله شي هزوك يديوك يسرحوك الجمال. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. والله الا بوليزاريو كيدوزو من هنا بالله. تصور واحد شي نهار هنا بوحدك وجاو بوليزاريو هما اللي وقفوا لك يقول لك انت مغربي، والله يشرف شي يطلع يطلع دوك تسرح لهم الناقاش. ماشي الطوموبيلات من كيجيو هنا. والله الا كيدوزو بالله شكون ديزا شي وحده راه نصورها لكم، نشوف كي ندير نصور. والله امك شي داك تسرح الجمال بالله. الدراري ما عرفتش غيبان لكم ولا ما غيبانش لكم. المهم هادوك هما الطوموبيلات ديالهم، هما كيدوزو من هنا كيهزو داك السلاعي وداك الشيء، كيجيبوه من شوم ولا من زويرات وكيديوه من واديبو. لا كيديو داك الشيء، كيهزو داك السلعة ديالهم واقيلا من واديبو وكيديوهم معاهم حتى لعند المقر ديالهم. خوت والله الضغط ما بقاش بغات دوز ليا بالله، الضغط ما عييت ما نضغط فيها. والله ما بغات دوز بيا. شكون بان لكم ولا ما كنبانش لكم؟ عرفتي راسي كنحس بها حدادي. الدراري جينا لهاد السميتو، هاد اش كيقولوا له هذا؟ هذا اش كيقولوا له؟ بدو. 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 لقينا واحد البلق. هذا كيقولوا له البرك البير. هذا كيعمر بالماء الشتا، هذا ما الشتا ولا ما الشتا كيعمر به. سبحان الله العظيم، يكون بارد دابا هاد الماء. ودابا ديال الصحراء هذا كيكون مالح مالح واحد شوية ولكن دايز. يقولون له البدو. ولا من هذه الدرس ما يبالك تحد. وعليكم السلام ورحمة الله. يلا يلا مرحبا، ما شاء الله. هذا ما هو شيء خطر شيء. انا قاعد هنا. اقسم بالله انا راسي مسقوق يمكن راني. هاي حمام شيء. هاي حمام مانع مانع. مانع. ماني مفرط فيك. انا قد اخش نعوم. انا كنت تخش وانا ماني انا خليك تفرط راسك. لما اللي تبوش صارت قاعد. انا زين عندي سنة النعوم برد. لقد جاء الناس ليأخذون الماء. الله على جبريد الله، الله علاش بردنا بالتدويشه هذه، بردت علينا شوية الجو. الله خوت، شفتو هذاك البلان قبيلة ديال البير اللي كنت كنغسل فيه حوايجي، كنت كنغسل فيه راسي وداك الشيء. هذاك السيد اللي كيخوي عليا الماء داك موريتاني، ولكن الاخرين كاملين من الجبهة تقريبا. راه كنت جالس معاهم دابا هنايا، هذوك الناس اللي راكبين مخلصين فلوس اغلبية كاملين هذوك من الجبهة. دابا هما غاديين للزويرات، من الزويرات كيمشيو لتما كاينه، كيمشيو للخيم، كيقولوا لي غادي للمخيم، فهمتي؟ يقولك انا صحراوي. عرفتي جالس تما حداهم ها كندور في عيني صافي، تصوروا هما كاملين وانا بوحدي شي اللي تصور يدوروني. يا ربي دوز السلام هاد الايام هادي وصافي، هاد النهار هذا وصافي. احسن فكرة درت هي انني غنهبط في شو ما غاديش نكمل حتى الزويرات. هادي تقريبا احسن فكرة غندير غناخدها، باش ما يمكنش نكمل معاهم الطريق، فهمتي؟ هما كاملين عارفين ان انا مغربي، عارفيني ماشي ما عارفينيش، اما ما عندهم ما يديروا دابا حيت فهمتي ماشي في دابا هما ماشي في بلادهم، كاين هنا في موريتانيا ومخلطه الدعوة، فهمتي؟ عندهم ما يديروا. والله بعدت عليهم دابا غنطلع للقارب نشرب شوية الماء. صراحة داك الماء بعد عرفتي تقريبا دابا شحال ديال الوقت داز ولا ما عرفتيش، من تاش من 5 فقت انا مع 5، من 5 هو واقف. شحال الساعة دابا؟ دابا قلت 3، من 5 ل 3 قربات كون تكمل 12 ساعة وال train واقف هذا ما محركش، قربات تكمل 12 ساعة. بقينا هنا يا صاحبي، الا بقينا هنا بالله يا ربي السلامة وصافي. صراحة عييت هنا والجوع والعطش، جاب الله هذاك سميتو اصلا الماء ديالو مالح، هذاك اصلا الماء كيعطش، واخا بارد واحد شوية ماشي بارد ولكن بارد واحد شوية كان كيعطش مع ديك الملوحيه وداك الشيء. عندي واحد البسكوي غنطلع ناكلو، سكت بهذا الجوع هذا الله وعسى. هو قال لك normalement 5 4 ولا 5 غادي يتحرك ال train هذا. يا ربي فين حطيتيني، حطني مع صحاب الجبهة، الله يخرجنا. شوف ربي، شوف فيها خير، والله الا فيها خير، ربي راه ما كيديرش لك شي حاجة الا ما فيها خير. تلاقينا معاهم المهم كنهضروا عادي جدا، فهمتي؟ يعني ما كاينش واحد ما كاينش شي عنصرية ولا شي حاجة ولا فهمتي واحد التنافر بيناتنا، كنهضر معاهم عادي جدا. هاي ديرها ولا ها، تقول لهم هادي ولا هادي، فهمتي؟ ما تعرف الوقت شنو تجي، هاي نوضوا لك. هما راه تقريبا راه كاملين هما داك اللي طالعين في هذاك الاخر كاملين هو غير هما. يا ربي دوزها بخير وصافي. دراري شنو قلت لكم قبيلة؟ كنت غادي واحد الطريق قبيلة وما عيط علي واحد الكليكه واحد 4 الناس كيقول لي، قالوا لي اجي اجي، جلست معاهم بدينا كنهضروا طيبوا عمرو اشي، بداو كيسولوني، بداو كيهضروا على الصحراء وكذا وداك الشيء. الصحراء محتلة المغرب، كنقول لها ما بعرف. هادشي هادو راه كاملين هنا صحراوة، كاملين هنا بوليزاريو. والله الا اقسم بالله اكثرية هنا بوليزاريو اللي كيركبوا في الترانات. يبقاو كيسولوني الصحراء احتلات، امتى احتلوها وكذا، والعيون راهي الصحراء محتلة، الداخل حتى هي صحراء محتلة، من العيون حتى للداخله الصحراء محتلة. بقاو عليا بهذيك الهضرة واللوبيا ديالهم، كيقولوا لي واش بصح، كنقول لهم ما بعرف. اش باش انا نقول لهم اخويا دابا في عقر الدار ديالهم، فهمتي؟ هما راك ليك هادشي كامل هنايا بوليزاريو. خوت هو ال train الاخر جاي دابا، ما عرفتش ال plan كيفاش غيديروا ليه، واش هذاك اللي يجي من لهيه او غيبان لكم جاي، واش هذا غيتلاقى مع الاخر جهة اخرى وغيدفعوا ولا كيفاش يدير ليه، ما عرفتش. ولا غنتحول احنا من هذا لهذا، ما عرفتش ال plan كيفاش. ها هو جاي الشيء هو هذا. باش نبين لكم ان ال train هذا شحال طويل، راه من قبيلة هو غادي وباقي غادي. شوف باقي طويل، باقي غادي، الراس ديالو هي باقي ما تيبانش، باقي يلعب علينا الله يتحرك هادشي. دابا بداو كيقولوا للناس طلعوا للهي، طلعوا الناس طلعوا، بقينا غير حنايا، بقى والو غنتحركوا عاوتاني. بقى لي واحد 100 كيلومتر تقريبا، واحد ساعة ونص ولا جوج سوايع تقريبا ديال الطريق. يا ربي يسر فيها، يا ربي بغيت نوصل. والله الا وليت باغي نوصل بالله نخوي الطريق هادي. وعلى سلامتكم، واخيرا غادي نتحركوا. على سلامتكم، على سلامتنا. طلعتوا والله، طلعوا الدراري. ويلي انا كي مالك انت، مالك؟ والله الحمد لله على سلامتنا، غادي شادين الطريق. كيبان لك الناس تتجري. يلا يلا يلا، اطلع اطلع اطلع. مرتاحين، بقى واحد دبروا فيها ناري، دبروا فيها. باش يركبونا ما غاديش يركبوا. الحمد لله على سلامتنا بعدا ملي تحركوا. ركب واحد، ركب واحد طاح مسكين. واحد جوج ما ركبوش، غير بحال الله يشد ال profil. ويلي ويلي خصني ندير النظاظر دابا صافي. عم يتحرك باش دير الطريق. هذا هو الخضر واحد القرب 100 كيلومتر نضربو في ساعة ونص ديال الطريق. الحمد لله بعدا، الحمد لله والله. والدراري الجبال، جبال وسط الصحراء. الدراري باقا لنا تقريبا شي 70 كيلومتر اللي باقا لينا على شوف. القضية هذا الصراحة غادي بيسرا، الترا غادي بشوية، ما غاديش مكسير، واقيلا عنده شي مشكل ولا شي حاجة. المهم دقة دقة تيوصل. هادي ما ديالهاش هاد الماكينة هنايا، هي حابسة شي. شفتها اخوان، شوفوا على التكرفيصة، شوفوا لي على التكرفيصة كنضربو. صبات واحد الشق، واحد تبارك الله الشق، واحد الخيشي ديال الشق. اللهم بارك وزد في ذلك. شوف وجهك ولا كيبان. نسوي glace، خاصني نسوي glace باش نمشيو مزيان. بقالنا والو على شو باش نوصلو، بقات شي 30 كيلومتر 25 كيلومتر من هنا لشو. كرا لا اله الا الله وصافي، والله الا قاصينا بالله. الشتا كضرب هاد الجهة. إيه الشتا الشتا تا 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 صبي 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 اوليدات الحراشه. المهم اخوان حنا راه وصلنا، ال train دابا غيوقف غنهبط. بحال هي والو دابا صافي، هو دابا كيوقف شي 2 كيلومتر بحال هكاك وغادي نهبط ان شاء الله. الحمد لله وصلت بخير وعلى خير، سالمين سالم غانم. خوت وصلت اخيرا، هبطت. ولكن شي حاجة كي ولات كيبان لكم والو، الشارع كامل سردان دابا كامل فازك. صبت واحد الشيوه تبارك الله، تا كنا بغينا نهبطو بقاتنا شي كيلومتر يتصبح الشتا تبارك الله دكاش تبارك الله. جيت لهاد l'auberge هذا لقيتو ساد، مور l'auberge هو اللي كان معنا قبيلة في هذاك ال train، ما كاينش، ما لقيتوش كاع، باقي ما جاش. هو يجي مع واحد الكوار تما كاين، هو يجي معاهم حتى لهنايا. الساعة ما باقي ما جاوش. كيبان لي غنفرش شي بلاصة هنا la tente ديالي حتى الصباح نتحرك. ميمكنش ليا نبقى انا نتسنى هنايا باش تصب هادشي، ما يمكنش، هادشي لا يعقل، فهمتي؟ هادشي لا يعقل يا اخي. كيبان لي غندير شي tente هنايا وغادي الناس، لا ما نبقى نحمق راسي والو، ميمكنش نبقى نتسنى هكا، ما يمكنش، لا يمكن. صباح الخير. الله الا لا حس بالله ما تحس دابا 6:51. الله غنزيد نكمل نعاسي. المهم البارح الخوش ما كملتش لكم الفيديو، راكم عارفين مالعيا. جيت في داك ال camping ما لقيت حتى واحد في داك l'auberge، صافي انا نحط la tente ديالي. الله وانا الناس خبر زطوني داك الحميل البارح، داك الحميل البري، عرفتي كيكونوا داك الحميل البري بزاف هنا. لا روينه هنايا، عرفتي شي كامل فازك، خصني نجبدو نشرو عاد باش نكمل الطريق ان شاء الله. واحد السيد البارح جا قال لي وين انت، وجيب لي حليب ديال الجمل. سبحان الله العظيم، الناس والله الا كاين الرجال بالله. كان مغربي وش يجيب لي الحليب ديال الابل، قال لي هذا حليب الابل طازج. ما شربتوش البارح اش كدير، مشيت جبت واحد ال madeleine واش لعيبات قضيت بهم الغرض. المهم وقيلا الفيديو نحبسو لكم هنا حيت الفيديو جا طويل بزاف. الجمال في الناس حدايا. ناس حدا الجمال، ما هما الجمال شي. انا كنقول هاد الصوات هادو في الليل كيوقعوا لي.